ستيف شرفك ليك شو طلع لهونيك لقدامك، انه انا مش عم بطلع فيك ولا انا مش عم بطلع فيك ولا عم بعمل شيء، واعملي هيك بشعراتك. okay okay شانت بشرفك man لقط لي تمها بال perche، مش عم طلعتها كل الوقت. يلا action. cut cut. لك شو عم تعمل هيدي كل الوقت؟ بتعرف شو؟ لك هي بعرف شو، بس انه هيك قدام العالم يعني. لك ليه هيك؟ لك حدا يقول لها شيء؟ من شغلتها هيدي. نعم. ايه؟ لشو بتشتغل هي؟ ما هي line producer.